البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أرسل الله تعالى عندنا نورا مبينا مصطفى ما جاء إلا رحمة للعالمين يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ربنا تقبل منا الفاتحة اللهم صل وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم من أحييته منا فأحي على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان وصلى الله تعالى على خير خلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله.